السلام الله عليكم ورحمة الله. جلن كبجمو أكم نجاه خليفات الكفار كما ربي نما جل كبرت من تسلامه ديررة نما قدوار رايجو فرته صدق رسوله جل الله رسوله صاحب رسوله أبا بكر الصديق وجنا والبر صدق رسولاتي كبات أمود إسلاماتي حجو إسلاماتي نما إسلامنا خيستي جيتا هنكمنه كبين ساتين لبو ساتين ماتي ساتين وهم دان كنير ماتو يتكا رجما ربي عليه الصلاة والسلام وقاني في أبا بكر الصديق كان إبسو مع الجين تكو أبا بكر في عمر دبي ولدي فتن ما أردت إلا خلافي يا عمرو أتيسك أنا ما فعل ليس برباد جيني في أبا بكر هو كان عمريس ما أردت خلافك أنين تبدأ سفعل ليس ولا في متجين ولا أرن خايف به أبا بكر كرا رسول الله أبا عمريس كيت حرام منسا ديمه منسا تلاقي أسديبي جنات تبليسه أبو بكر الصديق خايتين لقي أرارسو كباجي يجو وكما أنا أبا بكر له أبا بكر الصديق ننجر ويسه جرا إرجع ربي بركوته ينين إرجع ربي بركوته رسول الله مالجين ربي إن إرجيتي كذبت نانجت تنجين ربي إن إرجي جيكوان سند دفع خجيبا نانجت تاني صدقت جوبانتا أنا نجي جين أبا بكر والله جين سلا إيماني أمة خياج لال أمة محمد جين صحابة تابع أتباع التابعين إلى يوم الدين نقول يا كيامات إيماني أمة خياتي في إيماني أبا بكر ميزان الرخايمة إيمان أبا بكر تيتو الركض على إيمان أبا بكر ميزان جين والله درجات جالتو ما طلعت الشمس ولا غربت على رجل أفضل من أبي بكر الصديق رضي الله عنه أدون سيباتي أسينسين تتون نمني سين الدنيا تنرت كنا جبارة دبرت يجينا بيوتاتي أبا بكر الصديق الرجال جلوجين الله أكبر درجان أبا بكر إيمان أمة خناج على كف كيف خانس رسول الله صلى الله عليه وسلم مالجي خراسات إنما مسجد من رسول الله خنا هلا كبه أبا بكر خرامنا ساتين ومريض خرامنا ساخنا أكنا كبن خان الراجو فاجي رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أبا بكر تنملأ نشوف أنا مخان تنخيستي فيه إشارة خليفان نبودة أبا بكر توق بايجو تنانا خير جرى رسول الله صلى الله عليه وسلم خاني الراجو فنجت مال جيتو خانت تنسي رسول الله صلى الله عليه وسلم نما حركة نبرة أبو هندق حركة سا قلجي في تنجري نما نبرة دابت جتشا في قوچان كبين يساتين وهندانو حركة سا قلجي تنجري في الراجل جنيه إنيو ملي جنان أبا بكر الصديق ملي إسا كبين يانيس لبودانيس